السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم الكوريكسيون تاع البروبليم اكزام 2019 لا سيسيون دو راتراباج. في هاد الفيديو هادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع لا بروميير بارتي، وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غنحاول ندير معكم لا دوزيام بارتي. وبالنسبه للناس اللي باغيين يخدموا، الا لقيت الوقت ان شاء الله، كل ما لقيت شويه تاع الوقت غادي نصور لكم هاد لي زيكزام هادو ولا ندير معكم لا كوريكسيون. ونبداو على بركه الله. دونك قالوا لنا تمايا عطاونا لا فونكسيون، واحد لا فونكسيون اف نديفيني على ار ايطوال بنا اخر ما نديفينيهاش في الزيرو، والسيدو اف هو ساكور ريبريزونتاتيف دون زان غوبير اورتونورمي او اي جي. عطاونا لونيتي تما هي 1 سنتيم. اش كاين داكشي؟ كيعني بان لو موديول ولا لا نورم تاع الفيكتور اي بويسكو داك الروبير نورمي، دونك غيكون لا نورم تاع اي قال لا نورم تاع جي كي تيغال شنو 1 سنتيم. في لا بروميير كيسيون قالوا لنا فيريفيو بان لا ليميت مو لانفيني ايتيغال ا 2. غنمشيو نرومبلاسي اف بداكشي اللي كتساوي لا ليميت تيغال ا 2، وغنقول لكم علاش. كار غنمشي نحسب هاد لا ليميت تاع دو بوحدها. لا ليميت تاع دو في مول لانفيني راه هي 2. هادي راه فراكسيون ولا فونكسيون راسيونال. لا ليميت تاعها في مول لانفيني هي لا ليميت تاع اكس على اكس. كناخذوا المونوم دو بلو دوغري هنايا والمونوم دو بلو دوغري هنايا. من اخر غتعطينا لا ليميت تاع اكس على اكس، غنسامبليفي باكس غتبقى لنا واحد، ولا فاكتوريزي بالفوق باكس والتحت باكس وغتسامبليفي غتبقى لك هي لا ليميت هي واحد. هنا غنمشي نرومبلاسي، غتعطينا اكسبونونسيال تاع موان لانفيني موان 4 اللي هي 0. لا ليميت في موان لانفيني تاع لا فونكسيون اكسبونونسيال راه هي 0. مزيان. دونك غتعطينا هنا 0 في 1 او كاري اللي هي 1 فوا 8 او دير اللي هي 0. غتعطي هادشي كامل غتعطينا 0، تبقى لنا غير ديك 2. قالوا لنا انتربريتي لو ريزولتا جيوميتريكمون. دونك بالنسبه للانتربريتاسيون جيوميتريك هي هادي. اون ا لا ليميت كون اكس طون فير موال لانفيني تاع اف دو اكس تيغال ا 2. الوغ اش غنقول بان سي دو اف admis une asymptote كي داير هاد لاسيمبتوت هذا اوريزونتال ديكواسيون. اشنو هي ليكواسيون تاعو؟ هي y ايكال 2 فين او فوازيناج دو موال لانفيني. مزيان. نمشي معكم لبتيت بي. غنقول لا ليميت ايكال بلس انفيني، وغنجي هنا وغادي نقول علاش حتى ديك بلس انفيني. دابا هادي ما يمكنش
الى عوضت هنايا واخا نقدر نحسبها نيشان. شحال عطاتينا موان 2 على 0 اللي هي لانفيني، ومع هاد او كاري سيرمون غتعطينا بلوس انفيني. اشنو غندير انايا؟ غنمشي نفرق، غندير هي لا ليميت كون اكس تونفير 0 تاع اكس موان 2 لو تو او كاري على اكس او كاري. مزيان. دابا لا ليميت تاع النوميناتور شحال؟ عطاتينا هي 4. علاش؟ لان عطاتينا موان 2 او كاري اللي هي 4، وهذه غتعطينا 0 4 على 0. ولكن هذه واش 0 بلس ولا 0 موان؟ بويس هنا راه ما نقدرش نقول لا، هنا راه بجوج، تقدر تكون اغوش تقدر تكون ادروات، ولكن بويسكو عندي هاد او كاري هذه دونك لا ليميت تاع الدينوميناتور هنايا غتكون هي 0 بلس. من اخرى عطاتينا هي 4 على 0 بلس اللي هي شحال؟ اللي هي بلس انفيني. وهذه نورمالمون براسها راه خصها علاش؟ هذه غندير 0 بلس وغندير لا ليميت كون اكس طونفير 0 تاع اكس موان 2 لو تو او كاري كتساوي 4. مزيان. دونك لا ليميت تاع هادي شحال؟ هادي بلس انفيني. هادي غنمشي نشوف لا ليميت تاع اكسبونونسيال اكس موان 4 من طبيعة الحال ملي يكون اكس طونفير 0. هادي شحال عطاتينا؟ هي اكسبونونسيال موان 4 اللي هي 1 على اكسبونونسيال 4. وما تنساوش راها ستريكتومون بوزيتيف. دونك ريال ستريكتومون بوزيتيف بلس انفيني. دونك لا ليميت تاع هادي كامله عطاتينا بلس انفيني بلس 2 هي بلس انفيني. انا قلت هنا بلس انفيني وقلت علاش. مزيان. قالوا لنا في لا كيسيون بوي انتربريتي لو ريزولتا جيوميتريكمون. ندير هنا لانتربريتاسيون. اون لا ليميت كون اكس طونفير 0 تاع اف دو اكس تيكال شنو؟ بلس لانفيني. دوك اش غنقول هنايا؟ دونك هنايا عندي اسيمبتوت فيرتيكال. قلنا الور سي دو اف هو لا كورب تاع لا فونكسيون اف مالو ادمي. هنايا نقدر نقول يون اسيمبتوت نعطي ليكواسيون تاعو. اشنو هي ليكواسيون تاعو في هذه الحاله؟ هي اكس ايكال 0 ولا دروات ديكواسيون ولا لاسيمبتوت ديكواسيون اكس ايكال 0 راه هو لاكس ديزوردوني. دونك ادمي لاكس ديزوردوني كوما شنو؟ كوما اسيمبتوت ما نقدرش ما نقولش كاع فيرتيكال حيت راه باين لا دروات ولا لاكس ديزوردوني راه فيرتيكال. اشنو؟ او فوازيناج ولا بلا ما ندير او فوازيناج؟ بيان سور او فوازيناج دو زيرو ما كنديروهاش. تقدر تزيدها صافي. نمشي معكم لا ليميت لا دوزيام كيستيون. بتيتا قالوا لي كالكولي لا ليميت بلس لانفيني تاع اف دو اكس. لا ليميت بلس انفيني. شوفوا معايا لا كيسيون بتيت بشنو فيها. مونطري كو لا كورب سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك. فوقاش غندوي على برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردون. دونك سيرمون ديك لا ليميت هاد بتيتا هاد لا ليميت هادي لا ليميت بلس لانفيني في اكس خصك تلقى لانفيني. علاش؟ لان في لا كيسيون بتيت بي قالوا لنا بان سي دو اف ولا مونطري كو سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني. بويسكو كاينه تما لاكس ديزوردوني دوك واش يعني هادشي؟ كيعني بان هاد لا ليميت اللي غندير دابا راه خص تخرج ليا لانفيني. وردوا معايا البال دونك لانفيني ما نقدرش نعرف واش بلس انفيني ولا موان انفيني، ولكن شوف معايا لا فونكسيون راها ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لان اكسبونونسيال هاد الاكسبونونسيال راه ستريكتومون بوزيتيف. هادشي او كاري غيكون بوزيتيف ولكن مع اجوتينا ديك 2 دونك لا فونكسيون اف راها ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا ليميت هنايا غادي تخرج ليا بلس انفيني. دوك غندير هنا اون لا ليميت كون اكس طونفير بلس انفيني تاع اف دو اكس يتيكال. دابا انا عارف لا ليميت شحال غتخرج ليا بلس انفيني. علاش؟ شنو استعملت داكشي اللي قالوا لي في بتيت بي و لو سين تاع لا فونكسيون اف. غنمشي نرومبلاسي اف انا نقول كتساوي بلس انفيني ونقول علاش. نورمالمون هادي باينه. اش غندير حتى هي غنمشي نبينها لا ليميت بلس انفيني. اش غندير؟ هادي راه هي ليكسبونونسيال تاع اكس
على ليكسبونسيال تاع 4. علاش؟ لان عندي هنا ليكسبونسيال تاع اكس مو ايكغيك، هي ليكسبونسيال تاع اكس على ليكسبونسيال تاع ايكغيك. وهاد لا ليميت شحال كتساوي؟ لا ليميت بلس انفيني تاع ليكسبونسيال هي بلس انفيني. وما تنساوش بان هاد ليكسبونسيال 4 راهي تان غيال ستريكتومون بوزيتيف، دونك بلس لانفيني على غيال ستريكتومون بوزيتيف راه كتبقى هي بلس انفيني. دونك لا ليميت تاع هادي هي بلس لانفيني. لا ليميت بلس انفيني تاع اكس موان 2 على اكس. هادي راها فونكسيون راسيونال، دونك غناخد اكس المونوم دو بلو دوغري على المونوم دو بلو دوغري تعطيني اكس على اكس، غادي نسامبليفي غتبقى لنا هي 1 ومع او كاري غتبقى. دونك هادي غتعطيني بلس انفيني، بلس انفيني فوا 1 او كاري اللي هي 1 فوا 8 بلس انفيني بلس 2 هي بلس انفيني. انا درت داكشي اللي مهم هنا، ماشي اللي بديت به. قالوا لي مونطري كو لا فونكسيون ولا كو لا كورب سيدو اف ادميون برونش بارابوليك. هادوك اش غندير هنا؟ حسبت لا ليميت بلس انفيني لقيت بلس. فاش غندير دابا؟ غنمشي نحسب لا ليميت تاع اف دو اكس سور اكس. on a la limite quand x tend vers plus infini. علاش plus infini؟ لان داوي هنا plus infini، ولا حيت قالوا لي في لا كيسيون اون فازانا جو plus infini. غندير تاع اف دو اكس على اكس. انا غنزرب شويه في الكالكول، دونك غتعطينا هي 2 سور اكس. غادي ندير اف دو اكس وغنديفيزي سور اكس وغنقسم داك الدينوميناتور. دونك غتعطينا هي 2 سور اكس بلس شنو 8 فوا اكس موان 2 على اكس لو تو او كاري. وهنا غتعطينا اكسبونونسيال اكس موان 4 على اكس، حيت ما تنساوش راه ديفيزيت على اكس. مزيان. دونك الا رديت في بالي عاوتاني قال لي لاكس ادمي لاك ليون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس زيزوردوني. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان هاد لا ليميت هادي خص تخرج ليا لانفيني، خص تخرج ليا لانفيني. دابا السؤال واش بلس انفيني ولا مول انفيني؟ كي داير اف دو اكس ستريكتومون بوزيتيف، وكي داير اكس راه اكس طون فير بلس انفيني، دونك تا هو غيكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد الكوسيون كامل غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف، دونك راه ما يمكنش يكون كيقرب للمول انفيني، دونك غيكون كيقرب للبلس انفيني. وهنا غنقول علاش كتساوي بلس انفيني. هادي باينه هي زيرو، دونك تهنينا من هادي. لا ليميت كون اكس طون فير بلس انفيني تاع ديك اكس موان 2 سور اكس راه هي هاديك هي 1. بقات لنا دابا هادي ضروري خصها تعطينا بلس انفيني باش نقول هنا راه بلس انفيني، ولا حيت قلت تما بلس انفيني. لا ليميت كون اكس طون فير بلس انفيني تاع اكسبونونسيال اكس موان 4 على اكس. اسرع ميثود هنايا ولا المهم نقدر ما عرفتش. المهم غتعطينا هنا شنو هي اكسبونونسيال اكس على اكس، وهذيك اكسبونونسيال موان 4 راه هي اكسبونونسيال 4. هنايا شنو طبقت؟ هنايا طبقت هاد لا بروبريتي هاد اكسبونونسيال ا موان بي راه هي اكسبونونسيال دو ا على الاكسبونونسيال دو بي. ولا ليميت تاع شحال كتساوي؟ هي ها هي انا بوغ ان ايكال 1 وهي بوغ ان، ولا الا كانت هنا ان الا كان الاكسبوزون فيها هنا. ها هي دابا غنستعمل لنا هاد. دونك لا ليميت بلس انفيني تاع اكسبونونسيال دو اكس على اكس. علاش؟ لان هنايا هاد اكس هادي ولا اكس على بيسونس ان راه نيغليجابل بارابور ليكسبونونسيال دو اكس. دونك هذيك ليكسبونونسيال دو اكس هي اللي كتجر الجيتا. دونك غتكون هنا غتعطينا بلس انفيني بلس لانفيني، وهذا نومبر ستريكتومون بوزيتيف، دونك غتعطينا هي بلس انفيني. دونك غتعطينا بلس لانفيني فوا 1 او كاري فوا 8 اللي هي بلس انفيني، بلس انفيني بلس 0 اللي هي بلس لانفيني. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا لا تخوازيام كيستيون. قالوا لي مونطري كو اف بريم دو اكس راه يقال داك العجيب بوغ توت اكس ابارتي لإيريتوال. هنا لا فونكسيون اف علاش تكون ديريفابل؟ هاد اكس موان 4 راه ديريفابل على ار كامله، ليكسبونونسيال ديريفابل على ار. دونك هاد لو كومبوزي هذا هنا راه عندي كومبوزي تاع دو فونكسيون، دونك غتكون ديريفابل على ار. هاد اكس موان 2 على اكس راه فونكسيون راسيونيل، دونك غتكون ديريفابل. الا درنا ليها الكومبوزي مع لا فونكسيون او كاري غتبقى ديريفابل، ضربناها في واحد الكونستونط غتبقى ديريفابل على
هذه راه ديريفابل على ار ايطوال. علاش؟ لان عندي اكس في الدينوميناتور، هذه ما مديفيناش بالزيرو، وإلا اجوتونيها واحد الكونستونت غادي تكون ديريفابل على ار ايطوال. دونك هاد لا فونكسيون كامله راها ديريفابل على ار ايطوال. دونك ما غاديش نمونطري الديريفابيليتي تما، اش غندير سوا اكس ابارتي ل ار ايطوال اون. الهدف من لا كيسيون تما هو تلقى لا فونكسيون ديريفي، ماشي تمونطريها بان ديريفابل. اون شنو اف بريم دو اكس انتيغال. غنرجع لا فونكسيون تاعنا وغادي نحاولوا نديريفيوه. يلا حاولوا تتبعوا معايا فاكم. عندي هنا لا سوم تاع دو فونكسيون، ها الفونكسيون الاولانيه ها الفونكسيون الثانيه. لا ديريفي تاع لا سوم هو لا سوم تاع لي ديريفي. لا ديريفي تاع الكونستونت هي زيرو، دوك غتبقى عندي لا ديريفي تاع هادي. الا رديتو البال هادي فيها كونستونت فوا فونكسيون، الكونستونت غادي تبقى فوا لا ديريفي تاع هاد لا فونكسيون هادي. وإلا رديتو البال هاد لا فونكسيون هادي راه فيها البرودوي تاع دو فونكسيون، كاينه هادي وكاينه هادي. عندي البرودوي تاع دو فونكسيون تما. اشنو هو البرودوي تاع دو فونكسيون؟ لا ديريفي تاع البرودوي هو لا ديريفي تاع هادي فوا هادي بلس هادي فوا لا ديريفي تاع هادي. دابا اش غندير؟ غنمشي لهادي ندير ليها لا ديريفي. الا رديتو البال هادي بوحدها، هاد اكس موان دو، هاد الاولانيه ديال اللي دورت عليها بالحمر راها كتكتب بوحدها على شكل او على بيسونس ان. اشنو هو لا ديريفي تاعها؟ داك ليكسبوزون كيهبط فوا لا ديريفي تاعها تاع ديك الاو فوا ديك الاو على بيسونس كتمشي لهاد الان هادي ولا هادو وغتنقص منها واحد. دوك غندير دو موان زال عطاتنا واحد. دابا شنو درت لا ديريفي تاع هادي. دابا لا ديريفي تاع هادي غندير فوا هادي بلس. دابا هادي غنخليها ها هي فوا لا ديريفي تاع هاد الفونكسيون الثانيه. مزيان. الا رديتو لبال ديك الفونكسيون راه كتكتب على هاد الشكل هذا اكسبونونسيال او دو اكس. شنو هو لا ديريفي تاع هادي؟ هو او بريم فوا او ولا لا فونكسيون اكسبونونسيال على بيسونس اي دو اكس. دابا عندي او في هاد الحاله هي اكس موان 4. اشنو هي لا ديريفي تاع اكس موان 4؟ راه هو 1. دونك غندير فوا 1 فوا اكسبونونسيال. دونك هادي عطاتني واحد وهادي غتعطينا هي الاكسبونونسيال تاع او اللي هي اكس موان 4. كمل. دونك عطاتينا هي 8. نمشي نسامبليفي شويه لي كالكول. دونك هي 2. دابا غندوز لهادي. الا رديتو البال هادي كتكتب على شكل او على في. او على في شنو هو لا ديريفي تاعها؟ وهو لا ديريفي تاع هادي اللي هو واحد بلا ما نديرها فوا اكس. ها هي موان تاع القاعده. لا ديريفي تاع او على في هي او بريم فوا في موان او فوا في بريم على او ولا على في او كار. ها موان. شنو غندير دابا؟ غندير هادي اكس موان 2 ضروري من لي بارونتيز عفاكم فوا لا ديريفي تاع اكس اللي هي واحد كلشي على في او كاري اللي هي غتعطيني في هاد الحاله اكس او كاري فوا هذاك الشيء لا بيسونس 1 اللي هي نيت فوا l'exponentielle x moins 4 plus x moins 2 على x le tout au carré fois exponentielle x moins 4. مزيان. إلا رديتو معايا دابا هاد الكونتيتي عندي هنا وعندي هنا غير هنا زايده هادي او كار ولا زايده وحده. دوك اش غندير؟ غادي نفاكتوريزي بهادشي. ها هي هنايا اكس موان 2 ولكن ردوا البال هنا راه عندي او كار هنا عندي غير لا بيسونس 1. دوك غادي نفاكتوريزي غير بلا بيسونس 1. شوف دابا اش غيبقى. غادي تبقى 2 هنايا غتعطينا اكس موان اكس اللي هي 0 وغتعطينا موان مع هاد الموان 2 غتعطينا هي 2 فوا 2 على اكس او كاري. خصني ديما نرد البال نحاول نوصل داكشي اللي بغا. هادي راه فاكتوريزيت بها هي وهنا ما تنساوش راه غادي تبقى واحد حيت عندي هنا او كاري غادي تبقى وحده.
دونك واش كتلاحظوا هنايا 2 فوا 2 راه هي 4 وهنايا عندي اكس. اشنو غندير؟ غنحاول اشنو هو الدينوميناتور كومان هنايا وهو اكس كاري. دونك غندير بلس هنا باش نرجع هذه اكس كاري غادي نملتيبلي هنا في اكس وهنا في اكس. دونك غندير اكس فوا اكس موان 2. علاش منين جات هذه اكس هذه؟ باش نرجع الدينوميناتور كومان اللي هو اكس كاري. هذه اكس هذه شنو خصها باش تولي اكس كاري؟ غنملتيبلي هنا في اكس وهنا في اكس. هي هادي شنو هي؟ دي راه هي اكس فوا اكس هي اكس كاري، اكس موان 2 هي موان 2 اكس، وهاد بلس 4 هي على اكس كاري. وهادي راه هي داكشي اللي طالبين. انا غنوصل ليه. ديما دير لي كالكول ورد البال شنو عطينك. الا قال لك مونطري رد البال توصل لداكشي، ماشي تبقى غير تالف. دوك ها هي 8 ها هي اكس موان 2. مزيان عندي هنا البرودوي راه كوميتاتيف. هادي غنسبقها هي الاولى اكس كاري موان 2 اكس بلس 4. هادي اكسبونونسيال اكس موان 4 هي وغتعطيني اكس فوا اكس كاري اللي هي اكس لا بيسونس 3. دونك انا مونطريت داكشي اللي بغاو تماه. دونك هادي هي اف بريم دو اكس وهادشي بوغ توت اكس ابارتيال لار ايطوال. علاش؟ لانني بديت قبيله بصوا اكس. دونك هادشي كامل اللي درت راه صحيح بوغ توت اكس ابارتيان ولا بوغ توت اكس ان ريال نون نول. ماشي معاكم البتيت بي في لا كيسيون بتيت بي قالوا لي فيريفي كو بوغ توت اكس ابارتيان لار اكس او كاري موان 2 اكس بلس 4 راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك تما تقدر تمشي تحسب دلتا ودير طابلوتين وديك الهضره كامله. ما غنديرش هادشي. يكفي انك تلاحظ راه هذيك حاول تلقى لا فورم اش كتسمى لا فورم كانونيك. دونك سوا اكس ابارتين لار. هادشي اللي غندير راه فري بوغ توت اكس ابارتين لار. اون اكس او كاري موان 2 اكس بلس 4. لاحظوا معايا هذا شنو كتساوي؟ راه هي اكس او كاري موان 2 اكس. شوف ديك 4 اش غندير ليها؟ هي بلس 1. علاش 1؟ لان هذه باش نلقى راه ايدونتيتي روماركابل. وشنو خص ديك 1 باش تولي 4 هي 3. دوك عطاتنا هي اكس موان زان لو تو او كاري بلس 3. اون وشنو عندنا؟ اون عاوتاني ولا اي اون اكس موان 2 الا اكس موان زان. حيت عندنا اكس موان زان لو تو او كاري. كي داير هادشي ديما شي حاجه او كاري راه كتكون بوزيتيف ماشي ستريكتومون. تقدر تكون كتساوي 0. علاش؟ لان اكس يقدر يكون كيساوي 1 امبليك. يلا شنو غندير لهادي باش نلقى هادي؟ غادي ناجوتي هنا 3 وهنا 3. ما غاديش نغير لو سونس دابري لي بروبريتي تاع لونكادرومون. وإلا اجوتيت هنا 3 خصني حتى هنا ناجوتي 3. دونك 0 بلس 3 راه هي 3. وكي داير هاد 3 هادي راها ستريكتومون بوزيتيف. وشنو هو هادشي؟ راه هي هادي هي اكس او كاري موان 2 اكس بلس 4. وكي داير هادشي راه ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لان هادشي سيبيريور من 3 و 3 براسها راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك هادشي غيكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك هادشي راه صحيح بوغ توت اكس ابارتيان لار. دونك نقدر ندير هنا واحد الكونكليزيون. دونك بوغ توت اكس ابارتيان لار اون اكس او كاري موان 2 اكس بلس 4 راه ستريكتومون بوزيتيف. علاش درنا هادشي؟ الا رديتو البال في لا ديريفي راه كاينه هادي. دونك غادي نحتاجو لو سين تاع هاد الترينوم هادي. نمشي معكم دابا لبتيت سي. دونك بتيت سي باش ندير باش نلقى تما لي فارياسيون تاع اف يكفي انني نمشي ندير طابلو سين تاع اف بريم. دوكا شنو غندير هنا؟ خصني قلنا لكم نديرو الطابلوتين تاع اف بريم. اف بريميات اونها
احسن حاجه باش دير لو سين هو دير طابلو سين، حيت كيجمع داك هيك. دوكا شنو غنحتاج هنا؟ غنحتاج لو سين تاع اكس موان 2، غنحتاج لو سين تاع هاد الترينوم هادي ها هو، غنحتاج لو سين تاع اكس لا بيسونس 3، وغندير واحد لاكاز عين نشير لهادي نقول راه ستريكتومون بوزيتيف وصل. وخصني الكا جينيرال تاع اف بريم كامله. وهنايا في الطابلو هذا ما غاديش ندير لي فارياسيون، غادي ندير غير لو سين تاع اف بريم. علاش؟ لان لي فارياسيون راه مطلوبين في السؤال اللي من بعد، هو دريسي طابلو د فارياسيون. دونك هنا غندير غير اف بريم وغنحبس. مزيان. دونك عندي هنا اكس، الا رديتو البال شنو هو الدومي دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف هو ار ايطوال. دونك موان لانفيني بلس لانفيني، نمشي نسبق به بديك اكس على بيسونس 3 ها هي، فين كتانولي هادي راه كتانولا في زيرو، و اكس موان 2 فين كتانولا في 2. من اخر عندي هنا جوج تاع لي راسين، عندي 0 وعندي 2. مزيان. شنو غنحتاج عاوتاني؟ غنحتاج هاد الترينوم هادي اكس او كاري موان 2 اكس بلس 4. اش كتعني هاد الشريطه؟ والو، غير بحال هاد الطابلو هذا، بحال هاد غير كنقسم اللي كيعني لنا هو هاد زيرو. هاد زيرو عندها معنى في الرياضيات، كيعني بان كون اكس ايكال زيرو هادي راه كتساوي زيرو. عاوتاني هاد اللعيبه هادي عندها معنى في الرياضيات. اش كنقصدوا بها؟ كون اكس ايكال 2 هاد لا ديفيرونس هذا غيكون ايكال زيرو، ولكن هادي غير قسمت باش نقسم باش يجيني الجول زوين وصافي، باش نبقى المهم كنظم داك الطابلو صافي. اشنو باقي غنحتاج عاوتاني؟ غنحتاج هاد 8 اكسبونونسيال اكس موان 4. هنا ليكسبونونسيال تاع اي حاجه غيال كتكون ستريكتومون بوزيتيف، فوا 8 غتبقى ستريكتومون بوزيتيف. هادي اكس او كاري راه لا درنا ليها لو سي لقينا بانها ستريكتومون بوزيتيف. ردوا البال شنو كاين هنا؟ كاين هنا ستريكت، دونك ما عمرها ما عندهاش دي راسين. هادي اكس موان 2 هادي راها بينوم، كنديرو هنا لو سين دو ا. ملي كنقول ا كنقصد به الكويفيسيون تاع اكس اللي هو 1، وهنا الموان لو سين تاع ا. وهادي اكس على بيسونس 3. لو سين تاع اكس على بيسونس 3 راه هو لو سين تاع اكس نيت، ولكن كون كانت علاش؟ لان 3 راه امبير، ولكن كون كانت 4 غدير 0 غدير كلشي تعمر بلس. علاش؟ لان شي حاجه لا بيسونس او كاري ولا المهم يكون ليكسبوزون يكون بير راه كتكون ديما بوزيتيف. هنا في هذه الحاله غتكون هنا بلس، هنا بلس، وهنا موان. يلا تبعوا معايا مزيان. غندير دابا هنا اف بريم. ردوا معايا البال عفاكم، لا فونكسيون اف بريم راها ما مديفيناش في الزيرو. علاش؟ لان هاد اكس لا بيسونس 3 راه كاينه في الدينوميناتور تاع اف بريم. مزيان. دونك الا كانت هنا الا طانولات اكس موان 2 دونك اف بريم غطانولا ها هي. هنا عطاتينا بلس، هنا موان، وهنا الموان مع الموان عطاتينا بلس. اش نكتب هنا؟ الور نكتب داكشي اللي عطاوني تما. الور اف مالها اي ستريكتومون، ما فيا اللي كتب ليك ستريكتومون، هادي راه كنقصد بها ستريكتومون مالها ستريكتومون ديكرواسونت على اش من انترفال. ردوا البال هنا شنو قلت؟ ستريكتومون. دونك هاد الادو خصني نديرهم خارجين. اصلا انا ما مديفينياش في الزيرو و 2. علاش؟ لان قلت ستريكتومون ونقدر ندخلها ماشي مشكل. علاش؟ لان هنا 2 هاد النومبر هذا فين كطانولا راه فيني. مزيان. اي strictement croissante sur moins l'infini 0 et 2 plus infini لأن f prime est positif ولا est positif. ماشي يكون واضح. دابا بتيتي قالوا لي دريسي طابلو دو فارياسيون. طابلو دو فارياسيون اش غندير غير هاد الخلاصه تاع اف بريم وغندير تحت لي فارياسيون. وملي دير طابلو دو فارياسيون راه خصك دير تعمر لي ليميت ديك الهضره كامله.
دونك هذه لا كاز تاع اكس، هذه لا كاز تاع لا فونكسيون ديريفي، وهذه لا كاز تاع لي فارياسيون تاع لا فونكسيون اف. تقدر تكتب هنايا عوض ما تكتب اف كتب لي فارياسيون دو اف، ولا كاين اللي كيدير غير اف كيقول لك هنا راني كندوي على لا فونكسيون ماشي لي غيال اف دو اكس. دونك لا اف ولا اف بريم راه ما مديفينيينش في، واخا نشوف انا هادشي غندير هنايا، هادشي اللي درت هنا. دونك عندي الزيرو وعندي دو، ما مديفينياش في الزيرو وكات انولا في دو. وردوا معايا لبا لا فونكسيون اف راها ما مديفينياش في الزيرو. دونك هنا عندي بلس موان بلس، دونك لا فونكسيون هنا غتكون ستريكتومون كرواسونت، هنا ستريكتومون ديكرواسونت، و ابري دو البلس انفيني راها ستريكتومون كرواسونت. دونك حسبنا لا ليميت في موان لانفيني لقيناها هي دو، لا ليميت في الزيرو هنا لا ليميت في الزيرو اغوشي ادروات بجوج يقال بلس انفيني. ليماج دو غنمشيو نكالكوليوها غتعطينا هنا دو موان دو هي زيرو، بمعنى اخر هاد البارتي كامل غتعطينا زيرو، غتبقى لنا غير دو. دونك ليماج دو هي دو، و لا ليميت بلس لانفيني راه حسبناها فهاد بتيت ا راه لقينا بلس انفيني. ماشي حيد هاد الصفورية هادي. شنو بقى ليا دابا؟ كونسترويغ لا كورب سي دو اف. دونك اش غندير هنا؟ غنخدم في واحد الروبير هو اورتونورمي، وما تنساوش غناخد لا نورم تاعي هو واحد. شوف شنو كنستعمل. دونك اول حاجه غنكونسترويها هما لي زاسيمبتوت. دونك عندي راه لاكس دي زوردونيو راه اسيمبتوت رانا مكونستروي، وعندي هنايا في هاد لانتربريتاسيون اللي درنا هنا راه لقينا بان ليكواسيون ولا لا دروات ديكواسيون y ايكال 2 راه هي اون اسيمبتوت اوريزونتال او فوازيناج دو موال لانفيني. دونك غنمشي او فوازيناج دو موال لانفيني وغادي نكونستروي لا دروات ديكواسيون y ايكال 2 اللي هو هذا، هو واحد لا دروات اللي غيكون باس بار لوردوني 2 ولا البوان دوردوني 2 وغيكون باراليل مع لاكس دي زابسيس. حبس هذا هذا غنحبسو في نفس البلاصه. مزيان. وشوف شنو عندي هنايا. دونك ساليت مع لي زاسيمبتوت. لي زاسيمبتوت عندي جوج، عندي هذا y ايكال 2 ها هو راه باس بار 2، وعندي لاكس دي زوردوني. مزيان. شوفوا معايا ديما اش غادي دير، غتمشي تشوف اف بريم فين كتانولا. اف بريم كتانولا في 2، كتانولا في 2. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان البوان دابسيس 2 ودوردوني 2 غادي يكون فيه واحد الطونجونت بالنسبه لسي دو اف. كيفاش غيكون الطونجونت؟ بويسكو اف بريم تانولات، حيت شنو كيمثل لو نومبر ديريفي؟ لو نومبر ديريفي في 2 راه هو زيرو. اشنو كيمثل لو نومبر ديريفي بالنسبه للطونجونت؟ شنو كيمثل؟ هو كيمثل هو الكويفيسيون ديريكتور، هو الكويفيسيون ديريكتور. هنا لو نومبر ديريفي في 2 اللي هو زيرو في هذه الحاله كيمثل هو لو كويفيسيون ديريكتور.
اللي هو زيرو. اش كيعني؟ بان عندك واحد الطونجونت اللي هو ديما كيكون عباره عن دروات، لو كوفيسيون ديريكتور تاعو هو زيرو. اش كاين هادشي؟ كيعني بان داك الدروات راه كونستونت، من اخر لا فونكسيون كونستونت، بمعنى اخر غادي يكون اوريزونتال. دونك غنمشي للبوان خلاصه. عندي اف بريم انولات، كيعني بان في هذا البوان او ليماج تاعها غادي يكون عندك طونجونت اوريزونتال. لا ما نكثر الهضره. دونك غنمشي للبوان 2 ها هي 2. على استعملت المسطره باش نستعمل هاد اللعبه باش نكونستروي باش يكون هادو متعامدين. دونك 2 هي هادي. دونك غنمشي لهاد البوان وغندير واحد طونجونت اوريزونتال. مزيان، يلا تبعوا معايا. دابا نبدا في لا كونستركسيون تاع السي دو اف. قلنا بان هذا اسيمبتوت، دونك كاينين جوج حالات، يقدر يكون كيقرب من الفوق ولا من التحت. ديما ملي يكون عندك لاسيمبتوت اوريزونتال باش تعرف واش كيقرب من الفوق ولا من التحت، يكفي انك ترجع لي فارياسيون كي دايره لا فونكسيون كرواسونت. دونك راه ما يمكنش يكون كيقرب من التحت، راه غيكون كيقرب من الفوق. مزيان. وشنو كيمثل هذا؟ حتى هو راه اسيمبتوت غير هو فيرتيكال. دونك غيكون السي دو اف داير بحال هكا، وكي دايره لا فونكسيون راه كرواسونت. دونك راه باينه غيمشي من هنا وغيمشي بحال هكا كرواسونت. مزيان. اشنو بقى ليا؟ بقى ليا غير منين غادي يمر من هنايا، حيت كل واحد منين غادي يمر. اش غندير انا؟ غنمشي نكالكولي ليماج تاع موانزه. غنمشي نكالكولي ليماج تاع موانزه 3 او كاري راه هي 9. ليكسبونونسيال غدير الفا هادي على بيسونس شحال عندي هنا موان 5. دونك غندير لي بارونتيز باش ما نغلطش ولا باش نساعد الاله الحاسبه. نهبط لهنا وغندير ايكال 2.4 تقريبا. دونك ليماج تاع موان زا راه هي 2.4 راه هي هادي تقريبا النص. دونك كيفاش غيكون السي دو اف في هاد البلاصه؟ يكون شي حاجه بحال هكا. باش ما يبانوش هادو بحال لا باغاليل. اش غندير؟ غادي نحبس هنا. دونك غنزيد وغنمسح هادشي. مزيان. وردوا البال هادي لاكس ديزوردوني راه اسيمبتوت او فوازيناج دو زيرو اغوش و ادروات بجوج. علاش؟ لان درنا لا ليميت كون اكس طون فير زيرو بجوج مع اغوش و ادروات بجوج. دونك غادي يهبط السي دو اف بحال هكا. شوف دابا هاد الطونجونت فين غادي يفيدني؟ غيجي ديما الطونجونت تخرج منه كيكون حسن. مزيان. ومن بعد شنو عندي هنايا؟ نشوف لي فارياسيون حيت غيساعدوني. غتهبط حتى لهاد البوان وغادي السي دو اف غادي يطلع. السي دو اف راه بحال السي دو اف غيهبط هنا وغيطلع. وما تنساوش بان السي دو اف راه ادمي هاد لاكس ديزوردوني ولا ادمي يون برونش بارابوليك. شوفوا ديك بتيت بي يون برونش بارابوليك ديريكسيون لاكس. من اخر السي دو اف غيكون غادي وكيبعد على لاكس ديزوردوني، غيمشي بحال هكا. ماشي كيبعد بهاد الطريقه، لا غيكون كيبعد بحال هكا. علاش؟ انا عندي برونش بارابوليك. ولكن هنا ما عرفتش منين غادي يمر. اش غندير انا؟ نمشي في المثال نكالكولي ليماج تاع 4. الا حسبتو تما ليماج تاع 4 غادي تلقاوها راه هي 4. دونك ليماج تاع 4 هي 4. دونك انا عارف دابا منين السي دو اف منين غادي يمر. صافي غيكمل بحال يكون كيبعد على بهاد الطريقه هادي. شنو غندير دابا؟ نقدر دابا نكونستروي هادشي في السيلو علاش؟ لان صافي عارف السي دو اف راه ما غلطتش فيه. دونك هو الروبير نديرو بالكحل.
مشيت لاسيمبتوط تا هو نديرو بالكحل، ندير الطونجون تا هو بالكحل، بويسكو عرفت بان غير نقدر ندير هاد اللعيبات هادو. اش غندير دابا؟ نكونستروي ستوديو اف بالاحمر. هادو ماشي باغاليل، كيغاديو كيقرب ليه بشويه. شنو بقى ليا؟ كونستروير لا باز. نقدر ندير هنا ليكواسيون ولا لاسيمبتوط ولا لا دروات ديكوري. ليكواسيون دير ايكالا دونك هذا هو ستوديو اف فينا. نمشي معكم لا 5e كيستيون. La 5e question de l'unité petite a. Vérifier que la fonction grand H est une primitive de la fonction petit h. Donc, باش نفيريفي بان ديك راه une primitive خصها تكون ديريفابل على داك الانترفال دو 4 وخص لا ديريفي تاعها تكون كتساوي بتيت اش. دونك اول حاجه خصني بعدا نمونطري بان لا فونكسيون اش راها ديريفابل. On a la fonction اللي كتاسوسي x x moins 4 مال هادي راه ديريفابل على ار كامل. علاش؟ لان فونكسيون بولينوميال. وعندنا لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس اكس اكسبونونسيال اكس مال هادي راه اونسي بان راه ديريفابل على سون اونسومبل دي ديفينيسيون اللي هي ار. دونك عندي دو فونكسيون ديريفابل على ار، دونك الكومبوزي تاعهم غادي يكون ديريفابل على ار. والكومبوزي شنو هو؟ غندير هادي الكومبوزي مع هادي، غندير هادي غون هادي اللي غتعطيني اكسبونونسيال اكس موان 4 مال هادي اي ديريفابل سور ار. مزيان. ونعاود تاني لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس 1 سور اكس مال هادي نقدر نعتبر هادي راه فونكسيون غاسيونيل. دونك مال هادي اي ديريفابل سور شنو؟ سور ار ايطوال. الوغ دونك البرودوي تاعهم هادي ديريفابل على ار وهادي ديريفابل على ار، دونك البرودوي تاعهم غيكون ديريفابل على الانترسيكسيون اللي هو ار ايطوال بلس. اي ديريفابل سور ار ايطوال. وشنو هي هاد لا فونكسيون هادي؟ راه هي غرون اش. الوغ دونك هاد لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس هادشي راه هي غرون اش مال هادي اي ديريفابل. هاد لا فونكسيون اش ديريفابل على ار ايطوال، دونك اون بارتيكولي غتكون ديريفابل على الانترفال فيرمي دو 4. علاش؟ لان هذا انكلودون ار ايطوال. مزيان. دونك باش غنبدا دابا غندير سوا اكس ابارتيان لو 4. دابا خصني هذا هو الشرط الاولاني في البريميتيف، خصها تكون ديريفابل، والشرط الثاني هو لا ديريفي تاعها خصها تكون كتساوي بتيت اش. on a h prime du x grand H. هادي كامله غندير ليها لا ديريفي. الا رديتو معايا البال هادي كتكتب على شكل البرودوي تاع دو فونكسيون. لا ديريفي تاع البرودوي هي لا ديريفي تاع هادي فوا هادي بلس هادي فوا لا ديريفي تاع هادي. لا ديريفي تاع 1 سور اكس راه هي موان زا على اكس او كاري.
في هذه النيت ها هي بلوس هذه فوا لا ديريفي تاع هادي، ولا ديريفي تاع هادي راه درناها قبيله هي ليكسبونسيال تاع اكس موان 4 نيت. ردوا البال عافاكم علاش ما تغير خليت هذه نيت، لان لا ديريفي تاع هادي راه هي واحد، ولكن ردوا البال راه كون قلبنا هادي كون كانت غير كون كانت 4 موان اكس راه خصك تخرج واحد المو هنا. علاش؟ لان لا ديريفي تاع افترضوا معايا كون كانت غير بحال هكا. شنو لا ديريفي تاع هادي؟ راه ماشي هي هادي، لا راه خصك تهز هادشي اللي كاين هنا، خصك دير لا ديريفي وتحطو هنا اللي هو موانزه. في هذه الحاله لا ديريفي تاع اكس موان 4 راه هو 1. دوكا شنو عندي هنا؟ اش ممكن ندير هنا؟ الا رديتو البال عندي هنا هادي وهادي غادي نفاكتوريزي بها. اش غادي يبقى لنا؟ غتبقى لنا هي 1 سور اكس موا. علاش موا؟ لان عندي هنا سبقت هذه هي الاولى 1 على اكس وكار. دونك هنا غنحاول نرجع الدينوميناتور كومان. دونك غنملتيبلي هنا في اكس وهنا في اكس، غتعطينا هنا اكس موانزه على اكس وكار. وشنا هي هادي؟ هادي راه هي اش صغيره دو اكس ديريفابل. لا ديريفي تاع بور توت اكس ابارتير لا لانترفال ايكال ا بتيت اش دونك ديكورونت اش ايت اون بريميتيف دو لا فونكسيون بتيت اش. وديما ملي تقول بريمي قول على اش من انترفال بار سويت grand H est une primitive de la fonction petit h sur l'intervalle fermé de 4. Petite b. Petite b, vérifie que pour tout x, soit x appartient à l'étoile, اش غندير؟ غنمشي نرجع لهادي. on a f de x est égal غنفرق هنا اكس كاري ها هي، وهذه راه هذه ايدونتيتي روماركابل غتعطينا هي اكس كاري موان 4 اكس بلس 4. ونرد البال شنو فين خصني نوصل. دونك الدو ها هي راه عندي اصلا تما. دونك تبع معايا شنو غندير؟ غادي نفرق هنايا، غندير هي بلس. منين جاتني غنفرق حيت شفت شنو غيخرج ليا تما. الا رديتو البال هنايا كاينه عندي اكسبونونسيال اكس موان 4 معنى اخر ما كايناش اكس. دونك كيفاش غنلقى واحد؟ ما كايناش اكس، كاينه تما واحد. دونك غادي نفرق، غندير هاد اكس كاري على اكس كاري غنفرق هنا المقام. دونك غتعطيني هنا اكس كاري على اكس كاري اللي هي 1 مزيان. هنايا عندي هنا الموا غادي نفاكتوريزي بموا وغنفاكتوريزي موان 4. دونك شحال غيبقى الا فاكتوريزي موان 4؟ غتبقى اكس بلس 1 لا اكس موان 1 حيت فاكتوريزيت بموان 4. اكس موان 1 على اكس او كاري لو تو فاكتور تاع اكس موان 4. يلا 8 فوا 1 راه هي 8 وغتعطينا هي بلس 8 اكسبونونسيال اكس موان 4. هنا البلس مع الموا تعطينا موان. هنا 8 فوا 4 سيرمون غتعطينا تما 32 اكس موان 1 ها هي على اكس او كاري ها هي. وما تنساوش هاد اكسبونونسيال اكس موان 4 خصك ديفلوبي كل مره فيها. دونك هنا مونطري داكشي اللي قالوا لي تمايا. نمشي لداك الكالكول تاع لانتيغراف بتيت سي. بتيت سي قالوا لي تما كالكول لانتيغرال من 2 حتى 4. on a l'intégrale من 2 تاع 4 تاع اكسبونونسيال اكس موان 2 دي دو اكس. السؤال هذيك لا فونكسيون اكسبونونسيال اكس موان ماشي اكس موان 4 ولا اكس موان 2؟ عافاكم راه درت واحد ليرور هنا ماشي اكس موان 2 وانما اكس موان 4. عافاكم
حيت اصلا ما عنديش اكس موان 2 في ليكزارسيس كاع. هذيك غتكون اكس موان 4. صحوا عافاكم مزيان. دونك ايتيغال لانتيغرال من 2 ل 4. الا رديتي البال هنايا راه كاينه واحد الان هنايا ما كنكتبوهاش. هذيك الان نقدر نشوفها بحال هكا، هي اكس موان 4 بريم. ردوا معايا البال، ملي تكون عندك شي فونكسيون كتكتب على هذا الشكل هذا u بريم دو اكس فوا اكسبونونسيال u دو اكس. ملي تكون شي فونكسيون كتكتب على هذا الشكل دونك يون بريميتيف تاعها راه هي هاد. حيت باش نلقى بارمي لي تكنيك باش نحسب هاد لانتيغرال هو نلقى يون بريميتيف. مزيان. دابا الا ديتو البال هادي راه كتكتب على هاد الشكل، دونك شنو هي يون بريميتيف تاعها؟ هي اكسبونونسيال اكس موان 4 من طبيعه الحال من 2 حتى ل 4. علاش؟ لان انا لي بور هنا في هاد الحاله. دونك اش غندير؟ هي اللي ماشيه على البور الفوقاني بار هاد لا فونكسيون موا اللي ماشيه على البور التحتاني بار هاد لا فونكسيون. دونك غتعطيني اكسبونونسيال 4 موان 4 موا ليكسبونونسيال تاع 2 موان 4. دونك غتعطينا اكسبونونسيال 0 اللي هي 1، وهنا غتعطينا موا ليكسبونونسيال تاع موان 2 اللي هي 1 موا، وهاد اكسبونونسيال موان 2 راه هي 1 على اكسبونونسيال او كار ولا او كار. دونك هذا هو الكالكول تاع داك الانتيغرال بتيت دي. Calculons centimètre carré l'aire de domaine plan délimité par la courbe C de F, l'axe des abscisses et les droites d'équation cartésienne x égale à 2. دونك هنا ما عنديش فوليوم، عندي غير ليغ هنايا. دونك اشنو غندير؟ سوا هذاك ليغ كامل غنسميه كرونطا، سوا كرونطا نكتب تمايا ليغ، غنكتب كامل داكشي اللي مكتوب تمايا حتى لديك اكس ايكال 4 غير باش نربح شويه الوقت. سوا ا غنكتب ليغ، نقدر نكتب هنا اون سنتيمتر كاري دو دومين بلان ديليميتي بار داكشي كامل اللي مكتوب تمايا حتى توصل لاكس ايكال 4. غندير هنا اون، تبعوا معايا فوقهم هنا هاد كرونطا ايتيغال لانتيغرال. يلا تبعوا معايا، ما عنديش هنا قلت فوليوم، عندي غير سورفاس. الا رديتو الماء البان هنا قال لي ديكواسيون. دونك اول حاجه غتقلب عليها هما ليكواسيون اللي دروات هنايا، غتقلب على دوك لي زيكس. رد البال دوك لي زيكس راه يقدر بعض المرات يقول لك لاكس ديزوردوني. دونك شنو هي ليكواسيون تاعو؟ هي اكس ايكال 0. هنا عطاهم لنا باينين. دونك غندير من لابسيس الصغير اللي هو 2 تاع 4. ما تنساش لا فالور ابسولو. شنو عندي تما؟ عندي سي دو اف. اشنو اللي كيمثل سي دو اف الجبريكمون؟ هي اف دو اكس موا. انا غندير معاك الكا جينيرال موا. شنو قالوا لي هنايا؟ قالوا لي لاكس دي زابسيس. لاكس دي زابسيس اشنا هي ليكواسيون تاع لاكس دي زابسيس؟ هي ايكغيك ايكالا 0. الا عطاك شي دروات ولا شي حاجه تما غدير ليكواسيون تاع داك لا دروات موان 0. اشنو؟ دي دو اكس. اشنو بقى لي هنايا؟ بقى لي هنايا الوحده. لونيتي شنو هي الوحده؟ هو لا نورم تاع اي فوا لا نورم تاع جي. لا نورم تاع اي فوا لا نورم تاع جي. شنو هو لا نورم تاع اي؟ راه 1 سنتيم. لا نورم تاع جي هو 1 سنتيم. دونك هادشي كامل غيعطيني سنتيم او كار. دونك هاد لونيتي هادي هي سنتيم او كار. علاش ما قلتش؟ لان عطاوني لا نورم هو واحد. عطاوني لا نورم هنايا وهو واحد. كون عطاوني هنا في المثال جوج غندير 2 سنتيم فوا 2 سنتيم غتعطيني هي 4 سنتيم او كار. دونك غندير هو لانتيغرال من 2 تاع 4 تاع لا فالور ابسولو تاع اف دو اكس دي دو اكس. اشنو الوحده؟ هي سنتيم او كار. دوز الكالكول. دونك يتيغال شنو؟ لانتيغرال من 2 تاع 4. وردوا معايا لبال لا فونكسيون. لا فونكسيون اف راها ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا فالور ابسولو تاعها غتكون هي النسبه دي دو اكس. هذيك سنتيم او كاري واحد الوقيته الا نسيتها عرفوني راه غير ما فيا اللي يكتبها. نورمالمون خصك تبقى تكتبها كل مره. اشنو غندير دابا؟ غادي نمشي نرومبلاسي اف دو اكس، ولكن رد بال عافاك ما ترومبلاسيش بهادي. لا ما غنستعملش هادي، غنستعمل هادي اللي لقيت هنايا. هادي هي 2
plus 8 exponentielle x moins 4 مزيان. شنو غندير هنا؟ غادي نفرق. دونك عطاتنا هو لانتيغرال تاع 2 دي دو اكس بلس لانتيغرال من 2 تاع 4. عندي هنا 8 فول اكسبونونسيال، لانتيغرال تاع 8 اكسبونونسيال ديك 8 غتخرج لبرا حيت هنا عندي بلس داكشي اللي درت هنا بلس، غتعطينا هنا اكسبونونسيال موان 4 دي دو اكس. ها هاد موان 32 غتخرج من لانتيغرال، ها هي غتعطينا لانتيغرال من 2 لا ماشي من 2 تاع 4 وغتبقى لي هاد لا فونكسيون اكس موان زا على اكس او كاري اكسبونونسيال اكس موان 4 وما تنساوش كلشي دي دو اكس. وردوا البال راني ما بقيتش كنكتب ديك سنتيم كاري. يون بريميتيف تاع 2 راه هي 2 اكس من 2 تاع 4 بلس 8. هاد لانتيغرال هاد لانتيغرال من 2 تاع 4 راه فايت حسبناه. دونك 8 فاكتور دو 1 موان 1 على او او كاري موان 32. شنو بقى لي دابا؟ دابا السؤال بارمي لي تكنيك باش نكالكولي هاد لانتيغرال، واش عارف يون بريميتيف تاع هاد لا فونكسيون هادي؟ ردوا البال راه يون بريميتيف هادي راه هي بتيت اش في ليكزيرسيس. اشنا هي يون بريميتيف تاعها؟ راه هي لا فونكسيون غرون اش. اللي هي 1 sur x exponentielle x moins 4 هادشي كيفاريي من 2 حتى ل 4. دوك اش بقى لي دابا؟ بقى لي دابا غير الكالكول. انا غنمشي نعوض وانتوما كملوا الحساب. دوك عطاتينا 2 فوا 4 اللي هي 8 موان ديما كندير ليماج تاع البر الفوقاني موان ليماج موان 2 فوا 2 اللي هي 4 موان 32. غندير دابا ليماج تاع 4 اللي غتعطيني هي 1 على 4 اكسبونونسيال تاع 4 موان 4 اللي هي اكسبونونسيال 1 اللي هي اكسبونونسيال 0 اللي هي 1 موان ليماج تاع 2 غتعطينا هي 1 sur 2 وغتعطينا هنا اكسبونونسيال تاع 2 موان 4 اللي هي اكسبونونسيال موان 2 اللي هي غترجع للدينوميناتور غتولي 2 ولا او لا بيسونس 2. شنو بقى لك دابا؟ حاول تسامبليفي هادشي غتحطو هنا. شنو هي اليونيتي هنايا؟ هي السنتيم او كاري. هاد في لا فيديو ان شاء الله غنحاول ندير معكم لا دوزيام بارتي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.